السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. مختار، السلام عليكم. هذه جربتها في كل شيء، تخدم trois cylindres. الأولى هذه تخدم، الثانية ما تخدمش، الثالثة ما تخدم، والرابعة تخدم. بوجيات بدلتهم عندي جمعة، و injecteur ات جربتهم، injecteur ات عملت لهم test مريقلة. كان هذا شوف نحن جبنا ما فما هاد الشيء، يحمل trois cylindres سواء في الغاز ولا في l'essence. خاطر نبعث فيديوهات تاعين كيفاش تستيت ال injecteur ات والشمعات البوجي زاد تستيتهم. انا بعثت فيديو شيء باقي في الغاز زاد تخدم trois cylindres. شنو هو المشكل؟ البوبينة نجرب لك زاد البوبينة، نبعث لك هي دي البوبينة، نجرب لك هذه الأولى. رجلة هذه رجلة هذه troisième ما يخدمش normalement. ها نشوفوا الاثنين اللي كنا هذه normalement première. مش يقول لي soupape، عندي بوزة مخليه رجع soupape ولا soupape محروق. اضربي عاود اضرب. ها هي لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.